Je vais faire cette leçon dans deux parties. La première partie pour les angles et deuxième partie pour les triangles. Alors, qu'est-ce qu'un angle? Un angle, c'est une portion de plan délimitée par deux demi-droites. Portion dans le plan délimitée par deux demi-droites. Alors, on a l'angle CAB ولا l'angle BAC. تسمية نفسها إلا بديت من هنا ولا بديت من هنا. ليسونسيال هو أن هاد لو سومي ديال لونغل يكون عندي في الوسط ويكون فوق منه هاد الرمز. إلا سميتو مثلا هكا هذا ما غاديش تكون عندي أنغل. وحتى إلا درت الزاوية هنا عندي ما عنديش هاد الزاوية هادي، عندي الزاوية أ. وهذا إلا بقات السمية ديالو هكا هذا غيكون عندي تريونغل ماشي أنغل. تري بيان. اشنو المعنى ديال أنه ديليميتي باغ دو دومي دروات؟ دومي دروات اللي قريتو في الدرس الأول كتكون عندكم على هاد الشكل. إلي تي ليميتي من واحد الكوتي ديال المستقيم، واحد الكوتي ما طويلش ليا المستقيم، هذا هو اللي كيتسمى لوريجين ديال هذيك الدومي دروات. هنا عندنا دومي دروات ا بي وكنرمزو ليها ب ا بي، مسدود من الجهه ديال ا ومفتوح من الجهه ديال بي. قلنا التسميه ديالها غتكون هكا. ليسونسيال بوغ موا هو ان ا تكون في الوسط، هي الزاويه اللي محتاجين. بدينا من هنا ولا بديت من هنا راه هو نفس الاسم ديال الزاويه. الوغ دابا عرفتوا الشكل ديال الزاويه وكيفاش غتكون مكونه من دو دومي دروات محدودين من هاد الجهه. هاد دومي دروات هادي وهاد دومي دروات عندهم لو ميم سومي، عندهم نفس الراس. نبداو بالدومي دروات الاولى اللي ممكن تلقاو هي هادي باردون ماشي دومي دروات، لونغل اللي ممكن تلقاو الاولى هو هذا. هنا عندي لونغل ا او بي ولا لونغل بي او ا، ولكن شنو كيبان لكم هنا؟ ما كتبانش لكم البلاصه فين غنديروا الزاويه، ما كايناش. يعني الزاويه القياس ديالها 0 درجه، زاويه منعدمه. والزاويه المنعدمه شنو كتسمى؟ انغل نول. انغل نول. ولا ميجور ديالها كيساوي ليا 0 دوغري. ا او بي ايغال 0 دوغري. تري بيان. الزاويه الثانيه هي هذه بي او ا، يا اما نسميها بي او ا ولا ا او بي. اما نقول لها الزاويه بي او ا ولا ا او بي نفس الحاجه. هنا شنو اللي بغيت نعرف هو ان هاد الزاويه القياس ديالها صغير على 90 درجه، ما كيساويش ليا 90 درجه. والزاويه اللي القياس ديالها صغر من 90 درجه كتسمى زاويه حاده. زاويه حاده ولا انغل ايغو. انغل ايغو. اكسلون. دابا ليكزامبل الاخر هو ان الزاويه يكون عندي القياس ديالها 90 درجه. يعني الزاويه نكتب ان ا او بي كتساوي 90 درجه ولا بي او ا. يعني الزاويه كي سميتها من هنا بديت الاسم ديالها ولا بديتو من هنا، ليسونسيال هو ان لو سومي ديالها يكون في الوسط. كتساوي ليا 90 درجه، والزاويه اللي كتساوي 90 درجه كتسمى ليا زاويه قائمه. زاويه قائمه ولا انغل دروا. انغل دروا. تلامد بعض المرات تنطقوا دروا وتنطقوا هاد تي اللي عندكم هنا تي ميوت ما تتنطقش. هاد تي صامته وما عندهاش او. وانغل نو ماسكولين يعني انغل دروا ماشي انغل دروات. ودابا عندي الزاويه اللي مفتوحه اللي القياس ديالها فاي 90 درجه، فاي 90 درجه ولكن ما وصلش 180 درجه. اشنو كتسمى ليا الزاويه اللي كيكون القياس ديالها فاي 90 وما وصلش 180؟ كتسمى زاويه منفرجه. زاويه منفرجه وها هي كتكون كبر من 90 ولكن صغر من 180، ما وصلش ل 180. هنا فين عندي الزاويه كتسمى انغل اوبتو. انغل اوبتو. دابا الا كانت الزاويه على شكل مستقيم، الراس بيان سور غيكون عندي في الوسط. على شكل مستقيم يعني ان الزاويه كامله القياس ديالها 180 درجه، كتسمى زاويه مستقيميه. زاويه مستقيميه اولا انغل بلا. انغل بلا. والزاويتين اللي كيكون عندي على هذا الشكل عندهم
هاد الضلع مشترك، هاد الضلع هذا كيشتركوا فيه الزاويتين بجوج. هنا عندي الزاويه ا او بي، وعندي الزاويه بي او سي. ها هما ا او بي و بي او سي. اشنو كتلاحظوا؟ ان هاد الضلع هذا، هاد الضلع او بي نصف المستقيم او بي كاين عندي في هاد الزاويه وكاين في هاد الزاويه. الزاويتان اللي كيكون عندهم ضلع مشترك كيتسموا متحاديتان، كيتسموا متحاديتان اولا اونغل ادجاسون، اونغل ادجاسون. هنا هاد الزاويتين اللي رسمت لكم هنا بالاحمر، هذه القياس ديالها 130 درجه، وهذه القياس ديالها 55 درجه. الا جمعنا 35 درجه مع 55 درجه غتعطيني 90 درجه، غتسمى ليا اونغل كومبليمونتير، اونغل كومبليمونتير، زاويتان متتامتان. ممكن تلقاوهم على هذا الشكل اولا تلقاوهم ادجاسون و كومبليمونتير في نفس الوقت، يعني عندهم واحد الضلع مشترك، وهذه 35 وهذه 55. ممكن الزاويتان تعطاوكم مفرقين بجوج ولا عندهم ضلع مشترك يكونوا ادجاسون اي كومبليمونتير. نعاود، لونغل كومبليمونتير هما اللي كيكون لا سوم ديال لي دو زونغل ايغالا 90 دوغري. دابا هنا هاد الزاويه عندي القياس ديالها 130 درجه، هاد البارتي مازال ما كايناش، 130 درجه، وهاد الزاويه هادي القياس ديالها 50 درجه. الا جمعت الزاويه 130 مع 50 درجه شحال بتعطيني؟ 180 درجه. الزاويتان اللي القياس ديالهم الا جمعتو كيعطيني 180 كيتسماو اونغل سوبليمونتير، اونغل سوبليمونتير. ممكن عاود تلقاو كل زاويه بوحدها، وممكن عاود تلقاوهم هكذا، تلقاو هذيك الزاويه اللي فيها 50 درجه لاصقه في الزاويه اللي فيها 130 درجه، وغيكونوا ادجاسون حيتاش غيكون عندهم هاد الضلع مشترك، وغيكونوا سوبليمونتير حيتاش القياس ديالهم الا جمعناه بجوج غيعطيني 180 دوغري. تري بيان. دابا عندي هادو لونغل الا عندهم نفس لو ميم سومي، عندهم نفس الراس او، عندكم او ا بي باردون ا او بي، والزاويه سي او دي، ا او بي و سي او دي. هاد لي دو زونغل اللي عندهم واحد السومي شنو كيتسماو اونغل اوبوزي بار لو سومي. هي عندكم هنايا ا او بي اي سي او دي اونغل اوبوزي بار لو سومي. والقياس ديالهم في نظركم كيفاش غيكون؟ القياس ديال هادي وهادي غيكون عندهم نفس القياس، عندهم نفس الراس، غيكون عندهم نفس القياس. قياس ديال هاد الزاويه غيكون قدو قد هادي. وهنا الا كان عندي زاويه ا او بي ايغالا 60 دوغري و لونغل ار اس تي ايغالا 60 دوغري، ار اس تي ايغال 60 دوغري، وعندي ا او بي ايغال 60 دوغري. هادو عندهم نفس القياس، يعني الا عندهم نفس القياس شنو كيتسمى؟ ار اس تي اي ا او بي 100. ا او بي خاصني هنا 100 deux angles isométriques، 100 deux angles isométriques. très bien. هذا هو اللي عندكم في الزوايا، هادو هما الزوايا اللي ممكن تلقاو. نعاود معكم، الا كانوا زاويتان عندهم نفس القياس كيتسموا زاويتان متقايستان، انغل ايزوميتريك. الا كانوا زاويتان متقابلتان بالراس كيتسموا انغل اوبوزي بار لو سومي، وكيكون عندهم نفس القياس. الا كان عندكم زاويتان المجموع ديال القياس ديالهم كيتساوي 180 درجه غيكونوا انغل سوبليمونتير. الا كان المجموع ديال القياس ديالهم كيساوي 90 درجه غيتسموا كومبليمونتير. الا عندكم جوج الزوايا عندهم ضلع مشترك كيتسموا انغل ادجاسون. الزاويه اللي القياس ديالها 180 درجه انغل بلا. الزاويه اللي القياس ديالها كبر من 90 درجه انغل اوبتو. والزاويه اللي القياس ديالها كيساوي 90 درجه انغل دروا.
الزاويه اللي القياس ديالها صغر من 90 درجه اونغل ايغو، واللي القياس ديالها كيساوي صفر زاويه منعدمه كتسمى اونغل نول. نتمنى يكون فادكم هذا